أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، ہم آپ کے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ہم انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں آیت الکرسی کو ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، عنده إلا بإذنه، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وما خلفهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.